الحمد لله. إيه. حلو حلو حلو. جعله فيك. الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة. يا اسماعيل النصار، يا اسماعيل النصار، يا اسماعيل النصار، الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة، يا اسماعيل النصار، الحمد لله على السلامة. ما يجيك لا صبر. الله يجمع عافية ولا ترى باس ان شاء الله. ما يجيك ان شاء الله. ان شاء الله. على جبهتك. لا الجبهة بعيدة ما عليك، خلاص كذا تحت ما عندك. الله يسلمك. ما يجيك ان شاء الله. سلامتك سلامتك سلامتك، نود لك سلامتك، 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 سلامتك. اسوي كذا. ان شاء الله انها كفت عظم وتكفير للذنوب. الحمد لله تكفير. والله يا شباب والله ان فقدناك يا بعد. انا امس مو قلت لك ما تفقد غالي ان شاء الله، مو امس قلت لك صحني الفجر؟ سبحان الله، اليوم الوحيد اللي ما قريت فيه الاذكار الصبح. سبحان الله سبحان الله. جت انا نمت والله. وجات في جبهتك سبحان الله. جات في الجبهة، هي الجبهة بس. الحمد لله عسى يا رجال. شنو صار؟ قالوا لي على الارض ولا على هذه؟ اي جرح هذه نفسه، جرح بسيط على الملعب الصابوني. قال لك تسعة شوي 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 شوي، جرح بسيط. اي والله قال لي فيصل توخر عني. هي جرح بسيط. هي يا اسماعيل اسال فيصل اقول خلاص اسماعيل حاطين على البلاط راحت حياتك. ايه حاطين على خبيري، حاطين على البلاط. فيصل وش هي؟ ايه فيصل كلام الضربة يا رجل. زعل قال جنب. اسال انا اخ فرامل كيف بس وجهي فرامل بضعف بس. بس رايك فينا خليناك تطلع برا تعيش الحرية. الله شفت الدنيا برا. رايك فينا كويسين؟ والله ما كويس شيء. لا اصلا بكره طالع يا شباب. تبون شيء من المستوصف؟ الرابع واحد الصوت. كذا مو مبينة. اسماعيل النصار، يا اسماعيل النصار. الله الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة. كم؟ إلا كم؟ 9 إلا 9. إيه كم كم؟ هذه فيها ارقام 48. انتهت. بس على ما خلصت، على ما خلصت شكلك تعبت في الخناقة. والله تعبت صح؟ ما حط زد لا كم؟ و40. بس ما ادري الشق كذا من النظارة ولا ثلاث غرز. انا احسب خشم كنت اروح اغسلكم وامشي اغسل واقوم الرجال دخت صح؟ ايه والله الحمد لله. ترى مرة ما في بالي قسما بالله. لا يا رجال ما لا رايحين نلبس على اساس نجي نفتتح الملعب. يا رجال ما هو بذنبك، انا فتحت لكم، انا ضبطتكم. وين خلي الصوت المحسن يا شباب، خلي الصوت المحسن. عط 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 هنا هنا هنا. يلا يلا شباب محسن محسن يقول والله ما في شيء. يلا يلا محسن. هو قصده حشرني بس شو اسمه ما ادري اذا انت حافظ ردد معايا. يلا كلنا والله صبوا هالقهوه. كلنا معك. يلا يلا بالله صبوها القهوة وزيدوها واسقوها للناشا مع ظهور الخير. بالله صبوها القهوة وزيدوها واسقوها للناشا مع ظهور الخير. بالله صبوها القهوة واسقوها. واسقوها للناشا. جماعة الله يجانب. يلا يلا زي كذا زي كذا. بالله صبوها القهوة والله صبوها قهوة وزيدوها هيل، والله صبوها القهوة وزيدوها هيل. يلا صبوها القهوة وزيدوها هيل، والله صبوها القهوة وزيدوها هيل، والله صبوها القهوة وزيدوها هيل. يا شباب نشيل شمس الدين.